أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أول كلمة طيبة ربنا باك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني گواہی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Salam كلمة كلمة توحيد ماني أكيد لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيت الخير وعلى كل شيء قدير تنسى كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان كل ما الذي كفر وأنا كفر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والبدع